السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم فيديو وانتم في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، جولة جديده. فيديو اليوم صورت لكم من اتقاداو تحت الطلب ديالكم، طلبتوا مني نصور لكم الاواني في اتقاداو، فكملوا فيديو حتى الاخير. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. الى عجبكم فيديو ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم ب like الفيديو واشتراك في القناة باش ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. بسم الله على بركة الله، نبداو فيديو ديالنا. بديتو معكم بهاد الطنجره ديال الجرانيت والماركه ديال لاماكوم، كتجيب الغطاء ديال الزاج، الثمن ديالها 126 درهم. وصورت لكم هاد الكيسان كيجيو بهاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، الباكيه فيها 6 ديال الكيسان، عاملين لهم 39 درهم. وصورت لكم هاد الكيسان ديال اتاي كيجيو بهاد الزواقه هادي في النقري فنين، الباكيه فيها 12 كاس، هادو الثمن ديالهم عاملين لهم 69 درهم، 12 كاس، كيبقى الثمن اللي هو مزيون. وكاين هاد الكيسان هادو فيهم هيدا هاد الزواقه في الذهبي وكيجيو باللوينات من تحت، هادو عاملين 109 دراهم. وكاينين هاد الكيسان هادو بكيه فيها 6 ديال الكيسان، هادو بالنسبة هيدا استعمال اليومي اللي عنده الوليدات فضروري ياخذ هاد الكيسان هادو اللي كيكونوا رخاصين، كما كتعرفوا الوليدات كيهرسوا. هادو الثمن ديالهم عاملين لهم 10 دراهم فاصلة 90، نقولوا 11 دراهم. وكاينين هادو ديال لاف، الزاج ديالهم صحيح، كاين 6 ديال الكيسان، هادو عاملين لهم 30 درهم. وكاين هاد الكويسات هادو ديال القهوة اللي كيجيو فحال هيدا صغارين كيف ما كتشوفوا، كاينين 6 ديال الكيسان كيجيو فحال هيدا. انا نقرب لكم، ما هما صغارين، هادو عاملين لهم 26 درهم فاصلة 90، نقولوا 27 درهم. وصورت لكم هاد الطباصل كيجيو فحال هيدا مربعين في البياض، هادو اللي في البياض عاملين 14 دراهم. وكاينين حتى كحل ديالهم، هادو هيدا في كحل ناقصين عليهم درهم، الثمن ديالهم 13 دراهم. وهادو اللي كيجيو مدورين صغارين هادو عاملين لهم 10 دراهم. وكاين فحال هيدا ديال الزاج كيجيو غارقين شوية كيف ما كتشوفوا، هادو كيجيو هيدا حارشين من برا ورطبين من داخل، هادو عاملين لهم 7 دراهم. وكاينين فحالهم اي هادو كيجيو فحال هيدا طوالين، هادو عاملين لهم حتى هما 7 دراهم. وكاين هاد بلاطو ديال inox هيدا الشلايد كيجي طويل، هيدا تحطوا فيه الشلايد دجاج مفور، هذا عامل 79 درهم. وصورت لكم هاد المقله ديال البغرير، بالنسبة لي هذه احسن مقلة البغرير، كيصدق فيها البغرير، كتجي هيدا ديال الجرانيت، الماركة ديال لاماكوم، هذه فيها 25 سنتيم والثمن ديالها عامله 66 درهم. وكاينه هذه بالنسبة هيدا للطياب ديال لاماكوم، حتى هذه كيصدق فيها بنات بغرير، سبق لي وجربت فيها بغرير كيجي فيها غزال. الماركة ديال لاماكوم هذه فيها 26 سنتيم مع spatule ديالها، هذه عامله 89 درهم. وكاينه هاد المقله هذه هيدا الرغيفات والحرشه، نفس الماركة ديال لاماكوم، كتجي معها spatule، هذه كتجي صغيرة شوية موسطه والثمن ديالها عامله 85 درهم. وكاينه بنات هذه كبيرة، هذه كبيرة ولكن ما جبرتش فيها الثمن، ما عملوش فيها الثمن. وصورت لكم هاد الفراشات هنايا، كاينين 6 ديال الفراشات الماركة اللي مزيانه، هادو عاملين لهم 40 درهم. وصورت لكم هاد كاسرونه كتجي بالغطاء ديالها ديال الزاج، هيدا الطياب، وهادي عامله 119 دراهم. وهنايا صورت لكم هاد les moules ديال الفران، كاين هاد ال moule هذا ديال الزاج كيجي مستطيل ديال فرنسا، هذا كبير بنات، العبار ديالو فيه 39 على 24 سنتيم، هذا الثمن ديالو عامل 49 درهم. وكاين هذا في البياض حتى هذا كبير كيبقى نفس الثمن 49 درهم، هذا فيه 32 على 24 سنتيم. ها هو 49 درهم، نفس الثمن. وكاينين هاد الزوج هادو الماركة ديال اطلس، كيجيو هيدا مدورين، واحد كبير واحد صغير. هادو واحد فيه 26 سنتيم الكبير، والصغير فيه 32. هادو بجوج كيبقاو ب60 درهم. وكاين نفسهم عي هادو كيجيو فحال هيدا مربعين، فيهم هاد ليديدات هادو كيف ما كتشوفوا. حتى هنايا كاينين جوج الماركة ديال الاطلس، عاملين لهم نفس الثمن، الثمن ديالهم 60 درهم. وكاين هاد البرمة والكسكاس ديال ال inox، كيجيو فحال هيدا كيف ما كتشوفوا. هذا اللي صورت لكم كبيرة ديال 12 لتر، والثمن ديالها كتبقى ب 390 درهم. وهنايا كاينه هاد الطنجره هادي، كتجي فحال هاد الشكل هذا بالغطاء ديال الزاج، كتجي مع هاد spatula، la marque لاماكوم، هادي عامله 100 درهم. وكاينه هاد الطنجره هادي ديال الالومنيوم، كتجي كبيره، ها هي فحال هيدا. هادي الومنيوم اللي مزيان ديال تيتانيك، ها هي هادي ديال 28 لترو، هادي مزيونه الصراحه، كبيره، عامله 89 درهم. وهنايا غتشوفوا معايا الكيسان ديال العصير، حتى هما عملت فيهم الثمن مزيون. كما كتعرفوا شهر رمضان كنحتاجو هيدا الكيسان العصير. كاينين فحال هادو، هاد الشكل هذا، ستة ديال الكيسان ب27 درهم. وكاينين هادو كيجيو فحال هيدا، فيهم هاد الزواقه هادي ديال الزاج، هاد النقشه، كيجيو قصارين. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم، هادو عاملين لهم 50 درهم. وكاين حتى فحال هيدا، حتى بهاد الشكل هذا، كيجيو قصارين حتى هادو، البكيه فيها ستة، هادو عاملين لهم 27 درهم. وكاين فحال هيدا كيجيو طوالين بحال هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لهادو عاملين لهم 39 درهم. وهنايا كاينه هاد المجموعة هادي ديال الكرانيت، كاينه الطنجره والغطاء ديال الزاج، وكاينه الكاسرونه ومقله ديال البغرير، ومقله هادي ديال القلي. ها هي هاد المجموعة كاملة عامله 249 درهم. وصورت لكم هاد اللوحة ديال التقطيع، كيجي مع هاد السكين ديال لاماكوم، عامله 40 درهم. وكاينه هاد القطاعه هادي ديال البصله، وكاينه حتى ديال البطاطا ديال لاماكوم حتى هادو، ها هي ديال البطاطا، هادو عاملين لهم ثمن واحد ب30 درهم. وكاينين هاد الكاسرونات ديال الالومنيوم ديال تيتانيك، شي حاجة مزيانه، ها هما كتجي كبيرة ومتوسطه وصغيره، هادو عاملين لهم بثلاثة 79 درهم. وصورت لكم هاد الترموسات، كيجيو جوج ترموسات في الكحال وفيهم هاد الزواقه في الذهبي، عاملين لهم 99 درهم. وكاينين هاد القراعي ديال inox، كيجيو ربعة ديال القراعي كيف ما كتشوفوا، تعدلوا فيهم السكر، les pâtes، اي حاجه. بالنسبة لهادو عاملين لهم 160 درهم. وكاينين هاد البانيوات، كيجيو جوج فحال هيدا كبارين، الماركة ديال الاطلس، وهذه اللي كتشوفوا كتجي معاهم هيدا الصفايه والبانيو ديالها، ها هي في الخضر، هذه راها صفايه بنات ومعاها بانيو، ها هي كنحاول نوري لكم، عاملين لهم 35 درهم. وكاينين هاد البواطات هادو، الماركة ديال الاطلس، كما كتشوفوا هاد البواطه كتهز 2 يترو، هادي عامله 12 دراهم. وكاينه هادي كتجي مستطيله فحال هاد الشكل هذا، نفس الماركة اطلس، الماركة اللي مزيانه، ب8 دراهم و50. وكاينين هاد الزليفات هادو ديال البلاستيك، عاملين ثلاثة، كيجيو هيدا مزوقين، ديال لاماكوم، هادو عاملين لهم 5 دراهم و90. وكاينين هاد بواطات هادو كيجيو بالغطاء ديالهم كيف ما كتشوفوا، هادو عاملين لهم 7 دراهم. وهنايا سالا الفيديو ديالنا، كنتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنساونيش من les likes ديالكم الفيديو. شكرا لاي واحد وصل معايا حتى لهنا. بسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر.